السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم جميعا بكل خير إن شاء الله. اليوم حامل معكم أكلة تركية جدا لذيذة. حتعملوا منهم وصفتين رائعين جدا. بس قبل ما نبدأ حابة أذكركم سبسكرايب لايك شير واضغطوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وإذا حابين تتابعوني بمواقع التواصل الاجتماعي عندكم ببداية الفيديو تلاقوهم، أو أسفل الفيديو بالديسكريبشن بوكس أو بصندوق الوصف. عندي هنا بالخلاط خلطت طماطتين وقرن فلفل حار وبصلة كبيرة ونص كوب من البقدونس الفريش، وخلطتهم مع بعض لين ما صاروا ناعمين زي ما شايفين كذا. وعندي كمان حطيت ملعقتين كبار من صلصة الطماطم الثقيلة، وملعقة كبيرة من صلصة الفلفل التركي اللي هو يسموه I think دبس الفلفل الأحمر. وعندكم هنا ملعقة كبيرة أو ملعقتين كبار من الخل الأبيض، وملعقة كبيرة من البهارات السبعة اللي أنا عملتهم مسبقا بفيديو سابق جدا لذيذين. وعندكم ملعقتين كبار من دبس الرمان بيعطي حموضة ولذاذة بالطبخة، وفلفل أسود وملح. هذه هي الخلطة يعني بشكل سريع سهلة جدا. وبعدين حنضيف اللحم عليها. اللحم طبعا كل ما كان دسم أحسن، يعني إنه يكون في شوية دسامة. أنا استخدمت اللي يجي بس داخله 20% دسم، وبقيته بيكون هبرة. وهنا اللحم جهز معايا، وحأفردهم بخبز. هذا عندكم خبز الصاج أو خبز التورتيلا اللي انتوا تفضلوا انه تعملوه، وتابعوا كيف حلف الرولات بهذا الشكل.
لفيت بخبز تورتيلا لحم نفس الشي على كل التورتيلا، ولفيتهم زي الساندويتشات وحطيتهم بالفرن. وعندكم هنا بعد ما دخلتهم الفرن طبعا تخلوهم بالثلاجة يتشربوا السوائل هذه، وبعدين تدخلوهم فرن حار وتدهنوهم بعد ما يطلعوا بالزبدة بهذا الشكل. وسهلين جدا، ما يحتاجوا أي تعقيد أو وقت كثير. ترشوا لهم من الفلفل الحلبي الأحمر بالنهاية، وبتقدمهم مع سلطة الزبادي. زبادي عبارة عن زبادي وثوم وملح، وتتقدم بهذا الشكل. جدا لذيذة ورهيبة صراحة. أتمنى أنه تجربوها وتعجبكم إن شاء الله. وهذه شكلها عن قرب مع الزبادي اللي بالثوم، جدا لذيذة وبيعجب صراحة الكبار والصغار. أكلة جدا لذيذة. وطبعا كل ما كان اللحم نوعيته كويسة ومذاقه كويس حتصير أطيب. هنا عندكم الرول اللي قلت لكم عليه، لفيته زي الساندويتش ودخلته مسحته بزبدة من فوق ومن تحت، وخليته لين ما اتحمر بهذا الشكل. شايفين كيف شكله؟ هذا خبز التورتيلا خبز تركي، جبته من محلات العرب. وكذا عندكم زي الساندويتش رول كامل، تقطعوه تاكلوا بألف هنا. وبالنهاية لا تنسوا سبسكرايب لايك شير، واضغطوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. ولا تنسوا ذكر الله، ودمتم بألف خير.